هلو يا حلوين، انا منبهره جدا ان جسمي لسه بيعرف يخس الارقام دي. اوكي تعالوا نتعرف الاول. انا ميمي بري دايابيتك، يعني عندي ما قبل السكر. مش ناويه اسمع كلام الدكاتره واعيش بقيه حياتي على الادويه. فقررت ان انا هعمل دايت ورياضه، وهكرر التحليل تاني بتاع السكر التراكمي ومقاومه الانسولين بعد 3 شهور عشان اشوف اصلا انا كنت صح ولا زي الشاطره كده اخد الدواء واسمع الكلام. وقلت ان انا هنزل الموضوع كله على السوشيال ميديا عشان حاجتين. اولا ده هيخليني انا التزم. تاني حاجه، انا لو ساعدت انسان واحد بس باي حاجه من اللي انا عملتها او اللي انا قلتها انا هبقى في اسعد حالاتي. طيب نخش في الموضوع على طول. انا وزني كان عدى ال100. بصوا هحطه لكم بالظبط هنا كده في الحته دي. فطبعا لما شفت الرقم ده على الميزان قلت لا ما بدهاش، يلا نبدا دايت. وبدات فعلا الاسبوع اللي فات، وفي خلال اسبوع وصلت للرقم ده. هحطه لكم برضو هنا الحته دي. فانا انبهرت طبعا، وعشان كده قررت ان انا اعمل الفيديو ده واقول لكم انا عملت بالظبط ايه عشان اوصل من الرقم ده للرقم ده، يعني اخس 4.6 كيلو جرامز في اسبوع واحد. فده رقم وهمي بالنسبه لي يعني. فقررت اعمل الفيديو ده عشان اقول لكم بالظبط انا اكلت ايه خلال الاسبوع ده خلاني اعرف اوصل للنتيجه دي. طيب اولا في حاجات لازم نبقى عارفينها عني. مبدئيا كده انا بني ادمه كسوله جدا، فعايزاكم تتأكدوا ان انا اي حاجة بقولها ان شاء الله دي هتبقى اسهل حاجة وابسط حاجة ممكن نعملها، وحاجة ما بتاخدش 10 ايام تحضير. تاني حاجة، انا ماليش تماما في وقفة المطبخ، بتزهقني جدا. فتأكدوا ان اي وصفة انا بنزلها لكم ده اكتر فيرجن سهل وسيمبل ممكن يتعمل. probably الاسبوع اللي فات وقت تحضير وصفاتي كان من 5 ل10 دقايق، ده ما عنديش خلق الاكتر من كده. تالت حاجة، وانا عارفة ان دي حاجة هتضايق ناس معينة منكم، ان انا بستسهل جدا وبقعد اكرر في الحاجة. يعني الحاجة اللي انا باكلها ممكن اقعد اكلها الاسبوع كله، وهتفهموا لما اقول لكم بالظبط انا اكلت ايه. ده طبعا في جزء استسهال، بس هو كمان في سبب علمي ورا ده. ان هم عملوا دراسات ولقوا ان الناس لما بتاكل اكل ممل جدا ما فيهوش بقى اختراعات وافتكاسات بياكلوا اقل. فيا جماعة نستفيد بالعلم يعني. وانا اشهد على الدراسه اللي اتعملت دي، لان فعلا لما كنت بكرر الوجبات يوم في يوم خلاص انا الشراهه والشهيه الزياده بتروح. انت عارفه انت هتاكلي ايه في الفطار، وعارفه ان هو هيتكرر كمان في فطار بكره وهيتكرر في فطار بعده. فبعد شويه الواحد بيزهق، ففعلا بياكل البورشنز بتقل. وده يجيبنا الاسبوع اللي فات. عملت انا ايه بالظبط؟ انا كنت ماشيه على الدايت الفيجن، لان هو كان بيطلع لي كتير وحسيت ان فكرته عجباني فتمام يعني فدست. فاول ما كنت بصحى كنت بشرب مشروب الوحش الاحمر، وده هبقى انزل لكم الريسيبي بتاعته. فعلا تحضير الاسبوع كله ال7 ايام، ولسه عندي كمان باقي في التلاجة ما خدش مني 5 دقايق. هبقى انزل لكم في الريسيبي بتاعته في شورت سريع كده زي ما عملت للريسيبي التانية. فما تنسوش تتابعوني وتدوسوا على السبسكرايب عشان توصل لكم الوصفة. وبعدين الفطار والغدا كنت بتغدى العيش الكداب عالي البروتين. احط عليه اي حاجه عندي، احط عليه عدس، احط عليه زيتون، ولازم اهم حاجه كبشه الجرجير الكبيره، ومعاه اي خضار عندي. وبعديها بشويه اخد السناك بتاعتي اللي هي كانت يا تفاح يا بطيخ يا كانتالوب، طعمهم طبعا رائع دلوقتي في الصيف. وبعد كده باخد وجبه الغدا اللي هي تقريبا كانت بتبقى برضو العيش الكداب او السلطه. وده يجيبنا للعشاء اللي هي كانت بتبقى اخر وجبه. وتقريبا كل يوم كنت بتعشى سلطه البتنجان دي اللي انا اوريدي نزلتها لكم في شورت، اللي هي بجد تحضيرها ما بياخدش معايا 5 دقايق. سلطه البتنجان الوصفه بالظبط في الديسكريبشن، عشان اكيد ما نزلتلكوش الشورت وسايباكوا تخمنوا ايه المكونات اللي انا كنت بحطها. طيب كده نراجع تاني. يبقى انا بصحى اشرب عصير الوحش الاحمر، بعديها الفطار، بعديها سناك، بعديها بتغدى، وبعديها بتعشى، يعني 5 وجبات. حقيقي ما كنتش بحس بالجوع خالص في الدايت لان معظم الوجبات بتاعتي كان فيها بروتين كويس. وحقيقي مقتنعه ان انا عشان بكرر الوجبات كتير ده خلاني بشبع اسرع. بس عشان ما اطولش عليكم، هي دي كل الحاجات اللي انا اكلتها الاسبوع اللي فات عشان اوصل للنتيجه دي. والمفروض الاسبوع اللي بدايته النهارده اني هجرب دايت شوربه الكرنب الحارقه المارقه، عشان بسمع الناس بيخسوا عليها ارقام هلاميه يعني. فانا هجربها واقول لكم بقيه الفيديوهات دي ده بجد ولا اي كلام. وعامة لو عايزيني اجرب اي دايت تاني ممكن تكتبوا لي في الكومنتات، وانا فلكسبل ممكن اجرب اي حاجه، كيتو، الكارنيفورز، الدايت البيض، دايت البطاطس، اي حاجه.
ما عدا الصيام المتقطع، عشان بصوا ده تجربتي معاه مش ظريفة أبدا يعني. هبقى أعمل لكم فيديو عن الموضوع ده، فاكتبوا لي في الكومنتات لو عايزيني أجرب لكم دايت معين. ويلا تشجعوا، خلونا نبدأ مع بعض. يلا ابدأوا من النهاردة، لا ابدأوا من دلوقتي، من وقت ما شفتوا الفيديو ده ابدأوا، عشان بعد أسبوع ترجعوا تكومنتوا على الكومنت بتاعكم وتقولوا انتوا خسيتوا قد إيه وعملتوا إيه من الحاجات اللي أنا قلتها، وهل الفيديوهات فادتكم ولا لأ. لو في أي حاجة عجبتكم أو فادتكم في الفيديو بليز لايك، وخلونا نتكلم، خلونا نبدأ الكوميونتي بتاعنا. سلام.